كاين واحد البرد اللي ما يمكنش، شتي المواطر كاملين مقلوبين بواحد الريح. شوف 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 شحال من موطور مقلوب. شوف راه كاين واحد الريح راه ما يمكنش. بقيت عندي واحد الحصة على الصباح واليوم غادي نبارطاجي معكم الدراري الفيزا، مي عاتاكم الفيزا شنو غديروا بالضبط. اليوم اخر حصة عند هذا الاستاذ هذا، والامتحان عندنا في الشهر الجاي فيه 4. المهم اول واحد جات القسم واخر حصة، بس كاين واحد البرد برا راه ما يمكنش، البرد قاصح كيدخل مع العظام. هو الدراري كناخذ واحد الخبزة مع هاد المراة هادي ظريفة الصراحة. لاضره جيرو يا لاضه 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 ساك تاخذ. المهم واحد الخبزة فيها الدجاج ناضيه وفيها الحار، انا كيعطيك علي باي واش باش تخلص، هذا هو يشرب علي باي.昨天晚上就那两个，那是新疆的人。现做的，两个煎饼嘛，你看这么大一个。要不太煎饼加火腿。حتى هذا اللي كتبقى كتشد الطاكسي غادي ال police station. اول حاجة ملي كتسالك الفيزا باش تصايبها خصك دير معاك ال contrat ديال الدار الا كنتي ساكن برا، ولا كنتي ساكن في الجامعة كتكون القضية ساهله، كدير معاك ال contrat ديال الدار. ولا ما كنتش عارف location ديال البوليس، بحال حنا في المغرب باش كدير شهادة السكنة كتمشي للمقاطعه، هنا كتمشي للبوليس. يعني الا ما كنتش عارف البلاصة ديال البوليس فين كاينه، مول الدار اللي كرالك هو اللي يصيفط لك location باش كتمشي. كدي كيما قلت لكم كدير contrat ديال الدار، كدير ال passeport معاك وكيعطيك شهادة السكنة. دابا جيت عند البوليس قال لك هاد ال location هادي راه غيروها، مابقاش هنا كيدير ديك شهادة السكنة، داروها في واحد البلاصة اخرى عاوتاني، عطوني ال location. انا شو الحماقيه. شهادة السكنة، وكان باقي عندي واحد المشكل هو خصني نمشي نتصور. الدراري اللي جايين والبنات اللي جايين للشينوا جيبوا معكم بزاف ديال التصاور، حيت التصاور هنا في الشينوا راه غاليين، يعني غير تصوروا في المغرب يجيبوهم معاكم. غنمشي نتصور وعاد نمشي لل office ندفع الفيزا، وغنقول لكم شحال الثمن دفعت. كيعجبك التصاور اخاي؟ صور شنو؟ التصاور اللي كتشوف دابا داك الكتاب. هاد الاستوديو اللي جينا ليه كان مخرب، ولكن كنظن التصاور عجبو زوينين. هاد التصويره كيدير جوج. انا وصلت للدار وما دفعتش الفيزا، ماشي غندفع الفيزا دابا، ولكن خصني ندفع ال dossier لل office باش يدفع لي الفيزا. المشكلة ال office كيتسد مع 12، وصلت للمدرسة مع 11:45 دقيقة، كان ال office باقي فيه كلشي غير داك الاستاذ اللي مكلفة بداك الوراق ديال الفيزا هي اللي ما كايناش. وانا في العشية قاري عندي واحد الحصة في العشية، كانت عندي حصة في الصباح. تخيل معايا من كنفيق ديما مع 9:30 ياكم، سالت ديك الحصة من 8 ل 9:35 دقيقة، من 9:35 دقيقة وانا فهمتي كندور كنمشي من ال police station لهادي لهادي، سير للمدرسة، سير تصور. ولكن اللي عطى ليا الوقت هو ديك التصويره. يعني جيبوا التصاور ديالكم الدراري من المغرب. انا نسيت التصوير، الدري اللي كان معايا هو اللي قال لي واش عندك التصويره ولا لا، وانا نفكر بلي ما عنديش، مشيت تصورت تصويره وحده ب 20 ولا 30 درهم مغربي، غير تصويره وحده. ديك شهادة السكن ما كتمشي تصايب راه فاضل، ما كتخلص حتى شي درهم. وقت ديال الغدا عندي احسن اكله مفضلة في الشينوا هو هاد المطعم هذا ناضي ديال بصح. راه اللي في الشينوا راه جرب هاد المطعم هذا، فيه الماكلة ما غالية ما رخيصة. غادي نبارطاجي معكم الماكلة اللي خديت والثمن ديالها. هاد ال soupe ناضيه ديال بصح، ال soupe والله حتى واعر وصحي. هاد ال plat هذا فيه بطاطا واللحم وشوية ديال الحار والروز، الروز ضروري. وهادشي تقام عليا ب 33 كواي، ولكن الا كليتيه في المطعم كيتقام بديك كاع واحد 27 كواي، حيت كتزاد واحد 10 كواي ديال livreur اللي كيوصل لك الماكلة. تضربني الرواح، كاين الريح والبرد، ضروري هذا هو الوقت ديال المرض، ما يمكنش ما تمرضش. عرفت ديك الناس اللي كتنعس مورا الغدا وهي نعس. ما قدرتش نفيق، الساعة كتصوني وانا كنقول لا بلا ما نمشي، وعرفتي ونعس مرتاح وعيان ومدقدق، ولكن ضروري خصني نمشي. الحمد لله بعدا خليت الساعة كتصوني، تخيلوا معايا كنت فيتها وما مشيتش، كنت ما دفعت لا فيزا ما مشيت للقسم. مشكلة الطاكسي كيتسناني، شدو طاكسي نمشيو هنا. Here. The pressure on. And the well under control. The tension in every drilling operation is between doing things safely and doing them fast. Time is money. And this. اليوم راه ما دفعتش الفيزا، راه طرا لي واحد المشكل. اشنو هو؟ في الصباح واحد الاستاذة كتناقصه، وفي العشية نفس ال plan حتى واحد الاستاذة ما كتناقصه، حيت كيعطيو واحد الورقة، ياك كيعطيو واحد الورقة خصهم يسنيو فيها الاساتذة. المهم كيسنيو تقريبا 4 ديال الاساتذة. واليوم لقيت واحد ال classe مع يوسف، اشرح لنا والله اشرح لنا. دلوقتي في class عندنا زي choose، يعني انت عشان تاخد credit two credits، فانت عشان تجمع credits عشان تتخرج. فانا قلت له تعالى معانا هذا الفصل، ال class هذا سهل بزاف. المهم قلت له اجي معانا اقرا معانا هذا ال class مع سنة رابعه، ولكن حمزة هيبقى متطور ومش هيحضر معاهم class السنة الجاية. السنة الجاية يعني هو متقدم على الفصل ديالو. لا السنة الجاية بقى classe وحده، يعني خص يكون عندي جوج. بدل ما يكون عنده جوج هيكون عندي classe وحده، حيت انا هذا العام هذا سالت بكري. سالت بكري العام الثالث، حنا سالينا بكري حيت في الاول بدينا مجهدين. المهم قلت له انت مثالي اجي معنا بدل ما انت قاعد كده. ولكن المشكلة بديتوها بشهر، تخيلوا معايا ما بداو. احنا بادئين بقالنا شهر، بس الاستاذة ظريفة بزاف عجبتني والله. قالت لي ماشي مشكل. وهذه المادة هذه ما فيهاش امتحان، فيها غير report، فيها غير report صافي وتنعس. سلام، انا كيعرفوني سلام. المهم اليوم طرا لي واحد المشكل، البارح طرا لي واحد المشكل مع واحد الاستاذة تعنصرات عليا هنا في الجامعة ديالي. كنت دوزت عندها واحد الامتحان وسقطاتني، مع العلم كنت كنحضر وكندير ال homeworks وكل شيء، وشي وحدين ما كانش كيحضروا ونجحوا. وفاش مشيت باش نهضر معاها بقيت كنهضر مع طريقه غير محترمه، بقات كتقول لي خرجي ما تضيعيش لي الوقت، سيري قلبي على شي استاذ اخر يدوز ليك. ما عطاتنيش حتى الفرصة باش نهضر معاها. والمشكل اللي كان عندي انا هي ما نقدرش نحضر هذه الحصة حيت عندي حصة اخرى في نفس الوقت، والمواد الاخرين اللي سقطت فيهم كنت ديما كنمشي عند الاستاذ كنقول لهم راه ما نقدرش نحضر، كيقول لي عادي اجي، وهي بقات داك الشيء. صافي مشيت عند ال office قلت لهم هذا ال plan وهضروا مع ال office، قالت لي غدا عاودي اجي عندي. مشيت عندها صيفطات لي واحد ال building مسدود ما فيه حتى شي حاجة، عييت ما نقلب ما لقيتهاش. الدراري هذه تمشي عندها مع الصون انا غادي نمشي عندها، فهمتي؟ حيت وقع شي plan غنصور، فهمتوا ال plan؟ انا عندي اليوم record غنحطو لهم في هذا الفيديو. وانت خايف شنو بالك فاش؟ غنشد نضربها. هذا هو ال plan. لا شوفوا والله تبعت كاين شي اساتذة بحال انا عندي واحد الشارف، ضمن عندكم القصة ديال واحد story time تنجح. 11 بالليل كي دايرة غادي مع هذه عند الاستاذة، يا ربي يكون خير. الدرس بعد انا غندخل معاك هذه، فهمتي؟ غتشوف لا غتشوف كنت غتسقط لي بعدا، ما غتخلينيش كاع ندوز. والله تندوي لك معها انا صاحب fact. اش من fact؟ والله تندوي لك معاها. الاستاذة كيشوف حميمو كيسقط، اي واحد كيدوز مع حمزة كيسقط. هذاك الامتحان. شوف والله هي كيكذبوا عليكم اقسم بالله، والله تظريف. انا معايا فهمت الاثباتات، proofs، فهمتوا؟ عندي ما proofs، يو انا عندي proofs. الامتحانات اللي.